الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء يقول للرب أنت هو ناصري وملجئ إلهي فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط من كبيه يزلل وتحت جناحيه تعتصم عدله يحيط بك كالسلاع فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار ولا من أمر يسلك في الظنة ولا من سقطة وشيطان الظهير يسكت عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات وأما أنت فلا يقتربون إليك بل بعينيك تتأملون ومجازات الخطات تبصرون لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العليا ملجآك فلا تصيبك الشرور ولا تكن ضربت من مسكنان لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقا وعلى أيديهم يحملونك لألا تعصر بحجر رجلاك تقطى الأفعى وملك الحيان وتصحق الأسدى والتنين لأنه علي أتكلا فأنجيه أرفعه أسطره لأنه عرف اسمي يدعوني فأستجيب له معه أنا في الشدة أنقزه وأمجده ومن دون الأيام أشبعه وأريه خلاصي أريه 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 قد ملكا ولبس الجلال لبس الرب الكوة وتمنطك بها لأنه سبت المسكونا فلا تتزعزا كرسيك سابت منزل بدء وأنت هو منزل أزال رفعت الأنهار يا رب رفعت الأنهار صوتها ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة هي أهوال البحر وعجيب هو الرب في الأعالي شهدات صادقة جدا لبيتك ينبغ التقديس يا رب طول الأيام اللهم بإسمك خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصت إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هو زال الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبحوا لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالحون لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا وأقمر بعيد عينا أغرق إرحمني يا الله فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنمتم الطاربان أسناد أبناء البشر سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهاف اللهم ارتفعوا على السماوات ولي ارتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبح وأرتل في تمجيدي استيكز يا نفسي استيكز أيها المزمار والكسار أنا أستيكز مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض استمع يا الله تلبطي وإصغي إلى صلاتي من أقاس الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على صخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الظهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخائف إسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الظهور لقافي نظوري يوما فيوما هذي نويا يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراك وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونان وبذل جناحيك أبتهج إلتحكت نفسي وراءك ويمينك عددتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يدي السيف ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد ليطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا لتعرف الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض الأرض أعطت سمارتها فليباركنا الله الله لك الشعوب اشتركوا في القناة وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهك ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلص يا رب فلا تبطي أنت معيني أنت معيني يا رب إلى الكوان تشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتان واليمامة عشا لتضعوا في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوان ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يباركوناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في واد البكاف في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضعا يسرون من كوة إلى كوة يتجلى إله الآلهة في سيونا أيها الرب إله الكوات استمع لصلاتي عن سيت يا إله عكوب وانصول أيها الإله ناصرنا وإطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب لأن اله يحب الرحمة ويعطي مجدان ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب يا رب إله الكوات طوبى للإنسان المتكل عليك أهلا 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 رضيت يا رب عن أرضا رددت سبيا يا عكوب غفرت أسام شعبا سطرت جميع خطاياهم حللت كل ركزاك رجعت عن سخط غضبا ردنا يا إله خلاصنا وإصرف غضباك عنك هل إلى الأبد تغضبوا علينا أو تواصلوا ركزاك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصاك إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسيه وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأنه خلاصه قريب من جميع خائفه ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق طلاق يا البر والسلام تلاسمى الحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي سمرها البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته أمامه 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 يا رب أزناك واستمعني لأنني مسكين وبائس أنا أحفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإزغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك كل الأمام الذين خلبتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائم أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك أعترف لك أيها الرب إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومكمع الأعزاء طلبوا نفسي ولم يسبق أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادك انظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص ابن أمتك اذنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب عمتني وعزيتان وعزيتان أساساته في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب سهيونا أفضل من جميع مساكنا يعبوب أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله أذكر رهب وبابل ألتاني تعرفانني هوز القبائل الغريبة وسور وشعب الحبشا هؤلاء كانوا هناك سهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى لابا الرب يحدس في قتب الشعور والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك اللذي أولئك إيه أه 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 لبو صلاة تسبحات باكر من النهار المباره أقدمها للمسيح ملك وإلهي وأرجو أن يغفر لي خطيئي من مزاميري أبينا دعوه للنبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكره عطشات إليك نفسي يشتاكم إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أسخرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك قاسرت لي عونان وبزل جناحيك أبتهجوا إلطحقت نفسي وراءك ويمينك عضا ضطني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافر الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعاد أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدوا أهللوا يا ببع الرجل الذي لم يسلق في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاط لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في نموس الرب إرادته يلهج نهارا وليلا فيكونك الشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي صمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجحه فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجل أرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهل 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 لماذا ارتقت الأمام وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحي قائلين لنقطع أغلى لهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستهزئ بهم حين إذن يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سيون جبلي كدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا ليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك إلى أقطار الأرض لطرعاهم لطرعاهم بقديب من حديد ومثل آنية الفخار تصحقهم بل الآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين هللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتكت غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه أذلوا يا رب لماذا قصر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ونصري مجدي ورافعوا رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي كدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحتين نبي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا أسنان الخطى صحكتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته أهل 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 في الشدة فرقت عني طرأف علي يا رب وإسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل كدسه عجبا الرب يستجيبني إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقلونه في قلوبكم إدموا عليه في مضاجعكم إسبحوا سبيحة البر وتوكلوا على الرب كثيرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجمك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حمطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجال أعطيت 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 يا رب لكلماتي وأسمع صرائي أصغي إلى صوت البطي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي بالغدات أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميعا فاعل الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب أعطيت رجل الدماء والغاش يرزله الرم أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأسجد قداما أي كالقدساك بمخافتا اهدني يا رب ببراك من أجل أعداء سهل أمامي طريقاك لأن ليس في أفواهم صدق باطلون هو قلبهم حنجرتهم كبرون مفتوحون وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤمراتهم وككسرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكرين عليك إلى الأبن يصرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب بارك تصديكي كما بترس المصراتي كلالتنا أغلبو يا رب لا تبكتني بغضبة ولا تؤدبني بسخطة ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكره ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنودي أعوم كل ليلة سريري ود بدموعي قبل فراشي تعقرات من الغضب عيناي شاختوا من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فعلي الإسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا إذا أقلرو أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عزم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والردعان هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكتا عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقصته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة وقته وعلى أعمال يديك قمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهايم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها أعجب اسمي يا رب فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطنة شفاه غشة في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناتج بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المسكين وتنهد البالسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاصة عرانيتان كلام الرب كلام النقي فضة محمد مغربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتعفزنا من هذا الجين وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفعك أكسرت أعمار من الباشاة المتحدة وبسيطان إلى متى يا رب تنساني إلى الانكضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللونها إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهد قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي أهل إهدو يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمكد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبرياء أغضره يا رب ألفصني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء أدلوا يا أهل السموات تحدثوا بمجد الله والفلك يغبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل القبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء لا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة لا تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباء أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحضار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترى يا رب تنهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأتنقى من خطية عظيمة وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي إذن لأتنقى إليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمتوا بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الاسم باطلا اظهرني يا رب تركاك وعلمني سبولك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل قطع يا شبابي وجهلات لا تذكر كرحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسكن ونسله يا رسول آر الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخر جلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم فاتنصروا وأبغضوني ظلمان احفظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده اللي نوري الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حصنوا حياتي ممن أجزع عندما يقتربوا الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقية وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرصه في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليلي أسبحوا وأرتلوا للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وجهك عني ولا تنبزوا بغضبين عن عبدك كل معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي زلمان وأنا أؤمن أني أعين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب وانتظر الرب وانتظر الرب